Yeah. This is يوميات واحد عراقي. This is يوميات واحد عراقي. كافي ليك، لا تلح. انا لح؟ إيه انت. لك مو انا اللي لح، الناس هي اللي تلح. جبروني اسوي برنامج وابدي انتقد بيهم، يعني لو تفكر بيها تلقاها كل عم ايديهم. بس اعصابك اعصابك. حتى الكبير حمزة عطوط وبصف استكانه يخوط، لازم سنابه ويصور كأنه ابن شو اسمه الطوط. للاسف ممنوع اني اغلط، فدوى اخلاقي شوية اسمحي، هالنماذج بس تفيك وناوي بيهم انا امحي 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 هالنماذج هالنسوان، امحي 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 كل انسان قالب حيوان، امحي كل شخص بتخرج من ملاهي دارس، امحي ترى وما خافاني من ابوها فارس. طبعا اكو ناس هيش تشرب الشاي، لا ويا ريت بس هيك يسوي، هيك يسوي. زين هسه افتهمناها، شنو يعني هاي؟ شنو؟ دا تحسسنا انه الشاي حار مثلا يعني؟ لو شنو ايش دا تشوفنا مثلا؟ ما دا افتهم يعني. لا واكو ناس من تقعد وياهم تاكل يعني ما اعرف شو يصير بيك، يصير بيك ارتجاج بالمخ. يعني من تقعد يوم بالسفره يسوون هيك، يعني ما اعرف بعد شوي يسوي لك بيت بوكس، بعد شوي تلقاهم هيك يسوي لك. يعني اول مرة اشوف هيك عالم. اخي من تاكل سده لحلقك، سده سده هيك، يعني ما راح يصير شيء اذا هيك سويت. الانسان من ياكل يسد حلقة وياكل. هسه انت قاعد تاكل تفتح حلقك ليش؟ ترى ما يصير والله، ما يصير والله العظيم ما يصير. بزعتوني والله بزعتوني. اما اكو ناس 24 ساعة قاعدين بالنت، 24 ساعة، بحيث روحهم هيش طالعه وصايره باصبعين، روحهم كلها صايرة بهذين الاصبعين، لازمين تليفوناتهم وقاعدين 24 ساعة. يعني اصدقائهم على النت، اعدائهم على النت، حبهم على النت، متزوجين على النت. لا لو مو بس هاي، يا ريت بس هاي، ياكلون على النت. يعني شوف هيك مثلا هالتليفون، يعني بعد شوية يسوي لهم مرافق على النت. وهاي اعذروني ما اقدر امثلها يعني. صباح الخير مرة ثانية. البعض من البنات، البعض من عندهم طبعا يطبون على مواقعي ويطلبون دعوة واقبلهم ويعلقون تعليقات مبتذلة جدا. مبتذلة؟ بين مثقفة انت. خلينا نكمل بل، خلينا نكمل. ما يليق بموقع بنية، ما يليق ببنية نهائيا، ما يليق. البعض من البنات، البعض من عندهم طبعا يطبون على مواقعي ويطلبون دعوة واقبلهم. مواقع؟ مواقع؟ عمي خزيتينا والله خزيتينا. ترى مو اسمه موقع، اسمه account بالعربي، يعني اسمه حساب. الفيسبوك كله موقع، الانستغرام كله موقع، السناب شات كله موقع. انت عندك حساب بهذا الموقع. والله شنو يطبون على المواقع مالتنا؟ يا مواقع عمي. تعلق تعليقات كلش ما حلوة. يعني شراح مثلا سس فادي، مثلا سس فادي، مثلا سس فادي، سس فادي. هسه لا هي تستفاد ولا هي تستفادين. سس فادي ماشي ماشي، خلينا نعتبرها سحقه وسبحان الما يسحق. بالله كملي. إلى كل محبي أجهزة الآيفون، اليوم راح أحكي لكم عن أهم المميزات الجديدة لآيفون 7، لآيفون 7 موضوع. لكن الميزة الثالثة والمهمة لآيفون 7، لآيفون 7. 7؟ 7؟ لا لا جديات، يعني 7 اسمه 7؟ لا زين ما تريدين بيبسي؟ وعلى فكرة عدسة الآيفون 7، عدسة الآيفون 7، عدسة الآيفون 7. كافي. اختنقت كافي. 7، 7 يا عديمة الرحمة. اقلب اقلب اقلب، شغل غير موقع، شغل موقع. شنو صار بي؟ هلا شلونكم؟ اخباركم؟ وبعدين شو صفنتي؟ كمل بالله كمل. طبعا انا حبيت اسلم عليكم من بعد غبت عليكم فترة واشتاقيت لكم، بديت اسولف واسلم عليكم واشوفكم شلونكم شو اخباركم. زين الها. شنو هاي؟ بس فهميني شنو هاي ها؟ ترى بالي راح بعيد والله، بالي راح على مكان ازرق، بالي راح على مكان ازرق. تفتهم ما تفتهم مشكلتك. من أرض كربلاء المقدسة، من أمام الحسين عليه السلام، البرتقال إلى النهائي، البرتقال إلى النهائي. هاي ايش بيه هذا؟ لا لا والله، ايش بيه هذا؟ من أمام أبا عبد الله وأخيه العباس، موتوا يا برشلونيون يا مضغوطين، البرتغال إلى النهائي. مضغوطين؟ زين، شنو الربط انت بين الامامين وتحكي ببرشلونه؟ زين حجي، انت حتى انت تعرف كلمة مضغوطين؟ البرتغال إلى النهائي، موتوا يا مضغوطين يا برشلونيون. زين، ايش جاب البرتغال على برشلونه؟ هذا نادي، ذاك منتخب، صدق كذب؟ غصبا عليه برشلونة، عاش كريستيان، عاش كريستيان. كريستيان؟ منو؟ منو كريستيان؟ حجي، هالشعب شبيه؟ شو كله مستوي؟ صدق كذب؟ ايش بيه العالم؟ موتوا برشلونة، من أمام العباس عليه السلام وأخيه الحسين. دي يقول لكم موتوا برشلونة من يم الامام العباس واخيه الامام الحسين. خربت حجي، خربت، يلا يا بقت عليك. الله أكبر وليأس الخاسرون، اقطع. اقطع كريستيان، اقطع، راح اشق هدومي، والله راح اشقها، اقطع. هسه احنا عطشانين، راح نروح نشرب عصير. راح اختار ازبري اني مو عصير. راح نروح نشرب عصير، راح اختار ازبري اني مو عصير. زين، هسه ما افتهمت، الرجال يبيع عصير لو ازبري؟ لان شوية حارة واني احب العصير هنا، لان كلش طيب يسووا هذا العصير. هسه ما افتهمت، انت تريدين عصير لو ازبري؟ ياي، ايش قد طيب فد شي. يا ايش قد طيب. هو انت وين لزمتي؟ بعد ما لازمته اصلا، بعد دا يصب، ما ادري ايش طيب. شنو هالعالم؟ الله الله. الله الله، بعد استوى حطت القصبة بحلقها وقالت الله الله. ترى بعد ما طاب البلاعيمك، بعد ما طاب، ما وصل للسان اصلا، شو بسرعة ضقتي وقلتي الله الله. ترى ماكو هيك حكي. Fantastic، fantastic. Fantastic، fantastic. تغير الفيديو لا اضرب روحي بالشاكوش هسه، والله هسه اضرب روحي بالشاكوش واقتل نفسي. هلا، اي المهم، قعدت الصبح بزيت، زين قمت تريقت وخلصت وهذا، فتحت فيس، المرض صار كلش اكرهه. لانه ما شفتوها بالبداية ايش قالت؟ Hello، هاي شنو؟ ايه. هلا، اي. اخترعت يمكن من وجهها وقالت هاي شنو، لان ما اصلا ما كانت متوقعه راح يطلع بهاي الخلقه، ما كانت متوقعه وجهها راح يطلع هيجي. لا، والمشكلة كل شوية تسد عيونها هيك تسوي. وش اسمه، بعد شنو، بعد شنو لا، يعني تاخذ وضعية التقلص، تقلص روحها. ها اي، مسجات ما اقدر اجاوب لانه ماسنجر عطلان او ما دا لحق، يعني رحموني. رحموها ورحموني، لان من راح ترحموها انا راح اصير مرحوم. رحموها بوس ايديكم، بس رحموها وعوفوها. طبعا بكل حلقة لازم القى شيخ يحمى. تعالوا خلينا نشوف هذا الشيخ. الحركة في الصلاة جائزة، النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي يوما فجاءت عائشة ففتح لها الباب ثم رجع. يا حلاوة. لا بشرفك، فتح لها الباب وراح رجع كمل صلاته؟ لعد معناها على الحكي اذا انا دا اصلي واعطش اقول له يا ربي من رخصتك عطشان، اشرب مي واجي، وهمين هم اتمدد شوية وابوع المسلسل مالتي المفضل واتمدد واخلي الصلاة واقفة مالتي، شو وقت ما اكملها اكملها. يعني ما تبطلون هالسوالف وتطلعون فتاوي على الرسول كلها كذب بكذب. نروح زي لحيتك، لحيتك كلها قمل. اجيك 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 لو مو مطر ولو هسه تمطر حجار، اجيك لو مو مطر. زين، ذولا صدق يحجون؟ لا لا، انا ما صادم غير بس ذولا اللي يروحون هيك ويجون. اجيك لو مو مطر لو هسه تمطر حجار. زين، انتم ايش تحسون؟ لا والله، يعني جديا، شلون قنعكم المخرج وخلاكم تسوون هاي اللقطات؟ يعني شلون قنعكم؟ هاي لو اني لو موت ما اسويها. صغيرون اقعد راحة. يعني ذكرتوني باغاني مال طيور الجنه، من يصفطوهم الاطفال يسوون: انا البندوره الحمراء مزروعة بين الخضره. لو اللي كتني اكو واحد على طول الاغنية بس هيك يسوي. ماكو شي يجبرنا عوف. شباب، طبعا وصلني فيديو ايضا صدمني، مال مرة واقفة يم مذيع قناة البغداديه. تعالوا خلينا نشغل الفيديو. وهذا المدير مالكم ومالكم كل ان شاء الله يوصل سلامة الدكتور عون ايضا، شكرا لك. هاي فيك. الله يسلمك، الله يسلمك يما، حبك حبك حبك، يلا الله يسلمك يما، الله يسلمك. السلام عليكم، انا اسمي نوره من السيديه. الله يسلمك. وانا عندي موهبة واريد اغني. موهبة؟ موهبة غناء؟ صدق تحكين؟ عندك موهبة وتريدين تغنين؟ زين خالتي، مو لابسه حجاب؟ جابك على الغناء؟ ترى هاي قناة البغداديه مو حسن الشافعي. دمع بعيون اهل، لو المن احكي كلام هواية عندي والمن اشكي، قعدنا هنا وهنا بكينا دموعنا ويا هلو حيد يا يمه ومن اخذتي، كلام هواية عندي والمن احكي، كلام هواية عندي والمن احكي، دمع وبيا دمع من عين صبي. لا اله الا الله، ادري انت تحسين حجيه، يعني معقولة ايش كبراتك، مرة لابسه حجاب مستوره؟ ادري اللي يشوفنا شو يقول علينا. عموما اذا عجبتكم الحلقة سووا لها like، واذا ما عجبتكم سووا لها dislike. ان شاء الله يا رب تكون عجبتكم. اهم شيء تسوون اشتراك بقناتي حتى توصل لكم كل فيديوهاتي، وسووا like على صفحتي على الفيسبوك، ومتابعة على حسابي على الانستغرام، تلقون حسابي لي جوا هذا الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.